السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم؟ صافا غايه لاباس؟ انا صافا الحمد لله. كيما راكم تشوفوا معايا سوغ ليماج اليوم غادي نديرو هاد لي ميني بان فارسي ولي ساهلين بزاف. دونك كيما راكم تشوفوا معايا غير بغيت نبدا لا روسيت. بيان سور جا راجلي قاعد يلعب معايا، دونك من شافني نصور قاعد يجبد لي في لو بلا. قلت له والله غير غادي نفضحك نوري البنات شراك دير لي كي نبغي نصور. دونك نبدو على بركه الله. هنايا عندي نص كاس زيت، وبهذا الكاس عبرت 4 كيسان فرينه، ودرت مغرف كبيره من الخماره تاع العجين، ومغرف صغيره تاع سكر. دونك كيما راكم تشوفوا معايا هنايا درت في هذيك الفرينه درت هذاك نص كاس زيت، وبيان سور غادي نزيد لها هذيك الخماره وهذاك السكر والملح ونلم العجينه. دونك هنايا غادي نلمها بالماء. انا ابوبري غير بهذاك الكاس اللي شتو، دونك درت كاس ونص ماء دافي ولميتها. وها هي دي بيان سور العجينه تاعي. دونك كيما قلت لكم البنات هاد لا روسيت ما تطلبش منكم مقادير بزاف. دونك خص كيما قلت لكم 4 كيسان فرينه، نص كاس زيت، مغرف كبيره تاع خماره تاع العجين، مغرف صغيره تاع سكر والملح. انا باش لميتها بكاس ونص تاع ماء. دونك الماء سي سا ديبون دو لا فارين تاعكم، لا تشرب بزاف ولا لا، مي اون تو لي كا انا دات لي كاس ونص. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات هنايا لميت لاباط تاعي وخليتها ترتاح. هنايا البنات لا فارسي كيما بغيتو. دوك انايا هنايا درت لا فيوند هاشي، البصله، لي 3 كولور دو بوافرون روج فير جون، والملح ولي زيبيس انا درت البنات غير البوافر نوار والبيمون دو وشويه كمون. وهنا البنات كيما راكم تشوفوا مورا اللي خليت لاباط تاعي ابوبري سو ريبوزي واحد 10 مينوت، شوفوا كي جات تجي رطبه. هنا البنات جو في بارطاجي ما بات en deux. Donc ensuite la première part غادي نقسمها على 8 parts et je vais faire de même. Donc en tout غادي يخرجوا لي 16 خبيزات. وبيان سور باش يخرجوا لي دي بار ايغو. دونك انا جي هاد لاستيوس ما نعبرش لاباط تاعي، ندير كيما هكا بيدي وبيان سور يخرجوا لي دي بار متساويين. دونك كيما راكم تشوفوا كيما هكا.
هنا البنات كيما راكم تشوفوا معايا قبط لا بروميير خبيزه اللي غادي نحلها بهاد لو غولو ا باتيسري ولا الوراق. دونك كيما راكم تشوفوا معايا هاد لاباط ما تكولي لكمش، ما تخافوش منها، ما تكوليش في لو بلان طرافاي. vous avez pas besoin de mettre la farine ولا الزيت ولا c'est une pâte qui ne colle pas. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا غادي ندير لها 2 كويير من هذيك لا فارس ونزيد لها الغوده اللي حكيته انا. هادو هما اللي كانوا عندي متوفرين. بيان سور نتوما اللي عندكم فرomage بورسيون تقدروا ديروا تاني فرomage بورسيون فوقها ديريكتومون وديروا لا فارس تقدروا ديروا اي فارس باغ تقدروا ديروا فيها لو طون ولا تكبدوا هكا اون كاروت كو فو رابي مع اون كورجيت مع الكفته اللي تقلوهم وديروهم على الانتيريور. كيما قلت لكم لا فارس كيما بغيتو واللي عندكم بيان سور ديروها باللي راه متوفر عندكم في الدار. المهم هي لا روسيت تاع لا بات. و لو ريست ديروا اللي بغيتو على الانتيريور. انا اليوم البنات راني دايره الشوربه وقلت علاه لا ندير معاهم هاد الخبيزات فارسي. بيان سور كي ندير توجور دي سوب نرافقهم توجور مع دي سالي كيما هكا. سي لا بلوبار دو طون سي سوا دي ميني كرواسون ولا هاد الخبيزات ولا دي اون كيش ولا فوالا. خص توجور كي ندير لا سوب نزيد معاها هكا دي سالي. هنا البنات انا نبلع الخبيزات تاوعي بهاد الطريقه. دونك تبعوها معايا غايه باسكو غادي نعاود نديرها لكم. و انسويت نطيبهم فوق في هاد لاباري. دوك تشوفوه هذا اللي شريته من اكسيون. بيان سور لا بغيتو تعرفوا لا في على هاد لاباري نقولها لكم اون بروشين فوا. ما شريتهش غالي، شريته غير 19 اورو. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات ها هو لو ريزولطا فينال تاع هاد الخبيزات. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا تحمروا بيان بهذاك لاباري. وهنا بيان سور مو ماري غادي يحل لكم وحده باش تشوفوا كيفاش طابت. هنا البنات تقدوا ديروهم رقاق وتقدوا تخلوهم غلاط. دونك لا بغيتوهم يجوكم رقاق بزاف ابويي بيان سور هذاك لاباري، ولا بغيتوهم يجو شويه هكا مغونفلين معمرين ديروا ان بو بلوس دو فارس
تابيوش بزاف على هذاك لاباري. دونك هاد الخبيزات بيان سور غادي كيما قلت لكم غادي نرافقهم مع الشوربه. البنات جيسبر هاد لا فيديو عجبتكم وكنت خفيفه ظريفه على قلبكم. ما تنسوش كوم دابيتود لعجبكم le contenu de ma chaîne de vous abonner, de partager et de liker. Merci, au revoir.